السلام عليكم يا ولد. ترى هاي على شو اسمه، على اساس بيوت الحواسم يطوفونهن، وكلكم قدمته وكلكم تعبتوا. شوفوا الحكومة وين ذابتهن بالزباله، بس يردون يسكتونكم. الله وكيلك الشعب فقره، لو غير دولة كان داست على روسهم، بس احنا شعب فقره. هاي يا منطقة؟ القبلة حي الجامعه. هاي باعولها، هاي الحكومة القذرة النشالة، هاي الحكومة ذاب معاملات العالم. هذول المعاملات يابا مال قطع الاراضي، مال التجاوز، مال البيوت الزراعية القدمها، وهذول كلهن هنا، كلهن هنا هذول باعولهن. حرام عليهم. باعولهن. والله هذول ما يسوون فيه. والله هاي هنا حرقناهن، باعولهن. يطلعون فيهن شو اسمه شرايح، وبعدين تعال يا عمي شايل نصير اشاير. كلهن مناطق العالم، هاي مال الزراعي ومال بيوت التجاوز، كلهم ذابين بالزباله. انا على ابوكم، لا ابو الحكومة، لا ابو كبيركم، لا ابو خيركم، يا شلاب يا فروخ الكلاب. هذا هنا هذا لقيت ولد شريف رجع يحرقهن، قال خلينا نحرقهن احسن. طيب يطلعون فيه شرايح يبلون العالم، والله يبلون. بعدين تعال ها منين جبت هذه الشريحة ومنين؟